السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا زوج خدمات أساسية هنا في هذا المقطع الصغير. الأول parler، والزوج bonimots composés. الثاني هذا هو ال bonimots composés، يعني bonimots مركب، حتى عنده اشتراكية يدخل في les bonimots composés، les bonimots sifflés. شو la finition هذيك هي اللي حنا نسميو les bonimots sifflés، خاصة كي يكون فيها المد كيما بيو فيو، هذو نقصدو بهم les bonimots sifflés. دوك نتوما ذوقوا معنا ال parlé وذوقوا معنا ال bonimot، وان شاء الله بربي كي نديرو live انا نقصرو لهم باذن الله ونكلاسيهم ان شاء الله. Normalement الصوت راه واضح خاوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.